أنا أقرأ برواية خلف عن سليم عن إدريس بن عبد الكريم الحداد عن الإمام حمزة زيات الكوفي من كتاب الشاطبية والتيسير. अब्दुल रशीद भाई झूला बंद कर दे, अभी वो झूले का इंजन बंद कर दे, सब झूले का इंजन बंद कर दो अभी आधे घंटे के लिए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفي ونيسرك لليسر فذكر إن نفعت الذكر سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العظيم. عبد الله قرأ بها الشاطبي على النفزي وقرأ بها على ابن غلام الفرس وقرأ بها على أبي داود سليمان بن النجاح وقرأ بها على الداني. قرأ الداني بها على الشيخ أبي الحسن طاهر بن غلبون وقرأ على الحرتكي وقرأ على أحمد بن عثمان بن بويان وقرأ على إدريس بن عبد الكريم الحداد وقرأ على خلف وقرأ على سليم وقرأ على الإمام حمزة زيات الكوفي رحمهم الله تعالى.